تحقيق الأحلام رهين باختيار المسارات الصحيحة، وفريق برنامج واش فهمتونا عنده مهمة جديدة كل عضو فيه مآمن بها. مشكل التوجيه خصو حل جذري، وتوفر المعلومة المتكاملة هي بداية الحل. غادي نحاولوا هذا الموسم نساعدوا التلاميذ اللي باقيين كيقلبوا على طريقهم بعد البكالوريا باش يضمنوا مستقبلهم ويفرحوا والديهم. في رحلتنا في اكتشاف المدارس العليا في المغرب، اليوم غادي نتوقفوا في المدرسة العليا للأساتذة. الطلبة ديال هذه المدرسة غادي يتشاطروا معنا كل التفاصيل اللي من شأنها توضح لكم كيفاش مدايرة الحياة الجامعية هنايا. ولكن قبل خصنا نطرحوا كاملين سؤال مهم: علاش ممكن تختاروا لناس؟ Je suppose que vous vous posez tous la même question, pourquoi choisir l'ENS? Donc justement, je vais répondre à cette question en me basant sur ma propre expérience. Pour moi, ça a toujours été un rêve, ça a toujours été une passion, et je me suis toujours dit, je dois chercher quelque chose qui serait le réflexe d'une certaine créativité de l'âme et également de l'esprit. Et c'est ce que j'ai trouvé à l'ENS, à l'école normale supérieure, في المدرسة العليا للأساتذة. أولاً كتقراو في قسم, vous avez le privilège d'étudier au maximum 30-40 personnes, ça c'est vraiment le grand max. Donc كتكونوا مع بعضياتكم, le savoir il est transmis entre 40-30 personnes. J'imagine que c'est pas la même chose بحال كنتو في un amphi, بحال كان beaucoup de public où le savoir il est assez compliqué à être transmis et à être assimilé surtout. Deuxièmement, les professeurs d'Yalkoum, c'est des doctorants, c'est des personnes qui sont agrégées, c'est des personnes avec un savoir, avec une culture, avec un background qui est très important et très imposant également, puisqu'ils sont des connaisseurs dans la matière. Ce n'est pas n'importe qui va vous éduquer et qui va vous transmettre le savoir. Surtout, c'est des personnes qui ont le وزن جليل للغاية في l'enseignement ou في la pédagogie et surtout في la science de l'éducation. إلا حتى نتوما اقتنعتوا بنفس الأسباب، أجيو معايا دابا نتعرفوا على شروط الولوج للمدرسة العليا للأساتذة. السلام عليكم، إيمان، يحيى، شكرا لكم لأنكم لبيتوا الدعوة. الآن غادي نتكلموا على شروط الولوج. كل التلاميذ كنعتقد أنهم كيتسناو بغاو يعرفوا كيفاش نقدروا ندخلوا معكم المدرسة العليا للأساتذة أو لناس. إيمان، نتكلموا على التجربة الشخصية ديالك، كيفاش ولجتي لناس؟ دونك في لناس كاينين بزاف ديال لي سيكل مختلفين. انا عندي كنقرا في سيكل ليسونس اون ايدوكاسيون سبيسياليتي اس في تي. دونك بوغ لي ليسونس ديال ليدوكاسيون اللي كيدفع لهم غير لي باك سيونتيفيك، كاينين لي ليسونس اون ايدوكاسيون في المات، فيزيك، اس في تي و بريمير. دونك اللي كيقدر يدفع لهم هما لي باك سيونتيفيك، يقدر يكون بي سي ولا سيونس مات ولا اس في تي اللي كان. اوكي، والتجربه ديالك يحيى؟ بالنسبه انا اون تروازيام اني دابا في ليسونس ديدوكاسيون فيزيك سبورتيف، يعني التربيه البدنيه والرياضيه. بالنسبه لا فيليير ديالي داخله في الاطار ديال ليسونس بروفيسيونيل، يعني مختلفه على ليسونس ديدوكاسيون. لا ليسونس بروفيسيونيل فيها 3 فيليير. كان لا فيليير ديال ليسونس بروفيسيونيل اون ايدوكاسيون فيزيك سبورتيف اللي هي فيها انا، وكاين ليسونس سبور اي لوازير اللي هي تقريبا بحال الفيليير ديالي، وكاين لا ليسونس فرونسي، ليسونس بروفيسيونيل فرونسي ديدوكاسيون فرونسيز. يعني هادوك مختلفين عاوتاني علينا حنايا. انا هذا بالنسبه للتجربه ديالي ليسونس ديدوكاسيون فيزيك سبورتيف. شروط الولوج ديالها خاص اولا تكون عندك لابتيتود فيزيك، اي اول شرط بامكانك. ثاني شرط هو انك تكون باك سيونتيفيك، يعني كو سوا بي سي، اس في تي، سيونس مات، تا ايكونومي، كاينين دي ايكونومي. وبالنسبه لشروط الولوج ديال ال اس ال اللي هي مختلفه علينا حنايا، كاع الباكالوريا اي واحد جاب باكالوريا ولكن بشروط عندهم خص يجيب لو سوي ديالو. بالنسبه لنا حنايا
لو سوي تيختلف من الريجيونال والناسيونال دونك تياخذوا لا موين من الريجيونال وواحد لا موين من الناسيونال. هذا السوي هذا كيتبدل من عام لعام؟ من العام لعام تيبدلوه كاين دي موديفيكاسيون تيكون على حساب لي نوت ديال. اوكي غادي نرجع الايمان. ربما هنالك مباريات ايضا يتم اجتيازها، ربما كيكون الشفوي كيكون الكتابي تكون لا براتيك، واش كل شيء تيدوز هذا النوع ديال المباريات ولا ايضا كتختلف حسب الشعبه؟ نو فوالا كتختلف حسب الشعبه. بحال مثلا الشعبه ديالتي انا كندوزو غير كونكور اورال. دونك في الاول كدير بري كونديداتور اون لين، كيديروا ديبو دوسيي، دونك تيتعاودوا تختاروا دي كونديدا دابري لو دوسيي، و ابري لي كونديدا كيجيو تيدوزو كونكور اورال بوحدو، اي ابري كيكون الريزولتا فينال ديال اللي يقدروا يجيو يديروا انسكريبسيون في لانس. لين على الموقع الرسمي. نو لانسكريبسيون كتكون هنايا. اوكي كتكون ديراكتومون في لانس. اوكي ولكن لا بري كونديداتور اون لين. اوكي في الموقع الرسمي ديال المؤسسه. وي اللي هو NS Univ MA. اوكي بالنسبه لك؟ بالنسبه لنا حنايا كاين لا بري كونديداتور اون لين، ابري تيكون ديبو دوسيي وعاد لا بري سيليكسيون على الدوسيي، موراها هذيك لا بري سيليكسيون عاد كتجي كدوز ان اكزام براتيك يعني كونكور براتيك. موا ابري كاين كونكور اكري وكونكور اورال. ابري عاد يمكنك كيدوز لكم كلشي نتوما. كيدوز لكم كلشي. كلشي نورمالمون خاص تكون كومبيتون باش غادي تدوز. ايمان يحيى شكرا لكم بزاف على كل هذه المعلومات، والان غادي نبقاو مع باقي الطلبه اللي غادي يعطيونا تفاصيل اكثر على باقي الشعب اللي ممكن ندرسوها هنا في المدرسه العليا للاساتذه. أنا إكرام خالدي, troisième année في l'école normale supérieure ديال كازا. Alors la licence ديالي c'est une licence en sport et loisirs. Bien sûr أنا personnellement ما كنتش عارفة بلي على l'existence ديال هاد لا فيليير قبل ما نجي ليها. Bon c'est une licence اللي كنهضروا فيها على لو سبور كوم على لي لوازير. ماشي فريمون اورينتي غير باش أننا نديرو سبور، صافي دير باش أننا نكونوا دي بروف اون éducation physique et sportive، مي عندها بزاف د الآفاق واحد آخرين. سوا حبسنا في لا ليسونس ديالنا سوا زدنا دوت ماستر، راه دون تو لي كا عندنا بزاف ديال لي ديبوشي، عندنا بزاف ديال لي دومين اللي حنايا نقدروا نكونوا ما يحسبش لينا انهم فريمون كاينين كوم ميتي فيتور بالنسبه لو سبور، كوم لو ماناجمنت دو سبور، كوم ليفينمونسيال سبورتيف. سي دي دومين اللي دو بلوس ان بلوس بانوا عندنا اكثر في نوتر بيي. الوغ بالنسبه لا فيليير ديالنا كنقراو تو سكي اناتومي، فيزيولوجي، تو سكي ان ريلاسيون افيك لو كور هيومان، كنقراو اوسي تو سكي سبور يعني تو سكي ديداكتيك. Quand je dis didactique, je dis par exemple les règlements du sport, comment jouer chaque sport pour nous. Et on voit aussi tout ce qui est psychologie. La psychologie est aussi très importante dans le domaine du sport. باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع les différents âges. Et maintenant, je vous laisse avec mon camarade Oussama Ammar qui lui va vous expliquer l'autre filière de notre département éducation physique et sportive. C'est la filière éducation physique et sportive. السلام عليكم، معكم أسامة عمار، طالب بالمدرسة العليا الأساسية بمدينة الدار البيضاء، تخصص التربية البدنية والرياضة. كما كتعرفوا بان هاد لا فورماسيون هذه كتمتد لمده 3 سنوات، كنحصلوا على اجازه مهنيه في تدريس ماده التربيه البدنيه والرياضه. خلال هاد لا فورماسيون هذه تنقراو بزاف ديال لي موديل اللي عندهم علاقه بالكوتي تيوري، كما كنقراو البراتيك. بالنسبه لي تيوري تنقراو اي حاجه عندها علاقه بالكور ايما، باغ اكزومبل كنقراو لاناتومي، فيزيولوجي، لا بسيكولوجي، لا تروماتولوجي. وفي الكوتي براتيك تنقراو لي سبور كو، لي سبور انديفيديوال، كنقراو لا ديداكتيك تاع هاد لي سبور هادو. اون بلوس سا ان هاد لا فورماسيون تاع 3 زون ما يمكنلكش، ما كنقولوش انها متخصصه غير في لونسينيومون او لا شي حاجه، ممكن انك دير شي حاجه اور لينيس، يعني دوز دي فورماسيون اللي عندها علاقه بالدومين ديال السبور وتقدر تطور راسك وديفلوبي راسك اكثر. كما قلنا انك تقبط ليسونس بروفيسيونيل دونسينيومون ديديكاسيون فيزيك سبورتيف، فهذا كيخول لك انك تدخل سوق الشغل كانك استاذ. ففي السنه الثالثه كنتحطوا في امر الواقع في ستاج، اننا كنقريو لي زيليف، تنعلموا كنعيشوا معاهم واحد ليكسبيريونس اللي زوينه بزاف. وفي تخوازيام اني نيس كتكون عندنا لو شوا نختاروا اش من سبيسياليتي بغينا، يا اما في لي سبور كو او لي سبور انديفيديوال. ودابا غادي نخليكم مع الصديقه ديالنا ايمان اللي غتهضر لكم على الشعبه نتاع الاس في تي. Rebonjour tout le monde, je suis Iman. Je suis Iman Thifa, une étudiante en 2e année licence en éducation SVT. Bon, notre formation dure 3 ans.
et qui consiste à bien former les étudiants en métier d'enseignement de sciences de la vie et de la terre. Donc notre formation est bien différente des autres car on a des modules qui sont certains modules qui sont en relation avec le métier d'enseignement, la didactique, les sciences de l'éducation. Les modules vont nous permettre d'être des professeurs compétents en s'approfondissant en parallèle sur le domaine de la biologie et géologie. Donc la formation assure les connaissances sur les deux disciplines, le métier d'enseignement et les sciences de la vie et de la terre. Donc cette formation est aussi pratique car on assiste à des cours de TP de biologie et de géologie dans les laboratoires de l'école. En plus, les étudiants de 3e année doivent partir en stage d'immersion et assister à des cours de professeurs. Je suis en 3e année de licence professionnelle en enseignement du français. Sûrement, vous vous posez des questions par rapport à nos filières qui se trouvent ici à l'ENS. Donc justement qu'il y a la filière li ana درت, c'est l'enseignement. Donc كنقراو اللغة الفرنسية غادي تقولوا لمن كنقراو اللغة الفرنسية. Donc normalement notre public il est assez large. On peut enseigner des écoles privées, كما on peut enseigner des écoles étatiques. Notre formation elle nous permet directement de passer et d'enseigner le territoire public, يعني كتكون en confrontation avec le public ديالك اللي هما des apprenants, des lycéens. Il se peut même que ça soit des écoles plutôt le primaire. Ça dépend de la licence اللي نتوما غادي تختاروا. Par rapport لشنو كنقراو في la licence ديالنا. En fait, كنقراو un peu de tout. Il y a de la théorie qui مكاينه de la pratique. En parlant de théorie, on parle de la didactique, on parle de la psychopédagogie, on parle عاوتاني éventuellement de l'histoire française, كتحاول تكون عندك une notion assez culturelle mais également pédagogique. Et on se base éventuellement sur la pratique. Quand je parle de pratique, je parle des techniques d'expression et de communication. L'art oratoire, comment communiquer, comment essayer de convaincre rapidement, comment essayer éventuellement de persuader l'autre. On est là au service de l'apprenant, on est là au service de l'apprentissage de l'autre. Et c'est justement la raison pour laquelle personnellement j'ai choisi l'enseignement, j'ai choisi l'apprentissage. C'est une doctrine, c'est une morale de vie. On partage le savoir d'Anna, on partage la culture اللي احنا قدرنا نوصلوا لها et surtout كنحاولوا نفيقوا le côté humain اللي كاين في كل واحد فينا où on suit notre chemin, notre passion et on suit également, excusez-moi, l'objectif de vie اللي كاين عند كل واحد فينا. Donc le conseil ديالي c'est تبعوا شنو كتبغيو وتبعوا la filière اللي كتعجبكم. التفكير في سهولة الولوج لسوق الشغل هو منطق مشروع، ولكن واش بعد التخرج من المدرسة العليا للأساتذة غادي نلقى خدمة بالزربة ولا لا؟ واش غادي يعجبني الحال؟ هي أسئلة ربما غادي تطرحوها ملي غادي تفكروا توجهوا للمدرسة العليا للأساتذة. ولهذا الغرض معنا محمود اللي هو أحد خريجي المدرسة واللي اليوم هو أستاذ تربية بدنية بسلك ثانوي. محمود شكرا لأنك لبيتي الدعوة. مرحبا علي. ونبغيو نعرفوا من عندك واش ساهل من بعد التخرج ندخلوا سوق الشغل؟ شكرا لك اخي على الاستضافه. فالحاجه اللي نقول لك من بعد انطلاقا من التجربه الشخصيه ديالي، فمن بعد ما خديت لا ليسونس اون اديوكاسيون فيزيك سبورتيف في المدرسه العليا للاساتذه، كتم الولوج للمركز الجهوي لمهن التربيه والتكوين عن طريق واحد الكونكور كتابي في الشق الكتابي والشفوي. هذا الكونكور هذا كيخول لك على انك تولج المركز الجهوي للتربيه والتكوين باش دير اون فورماسيون اللي كتكون فيها سنه. هذيك الفورماسيون كدوز امتحان في الاخر ديال لا فورماسيون باش تخرج كاستاذ تعليم، كو سوا التعليم الثانوي او